السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. المشاهدين ديالنا كاملين من جميع الفئات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكون صحتكم على احسن ما يرام. وشكرا للناس اللي يعني تواصلوا معايا ودعوا معايا في التعليقات ديالهم من بعد اخر فيديو درته لكم فاش مشيت للطبيب. قلت لكم انا كنحس بواحد الاعراض يعني ديال العيا والسخفه وواحد الكانه ما كايناش، يعني النعاس كنبقى غير ناعسه ناعسه ناعسه. وشكرا لكم من القلب الناس كاع اللي صيفطوا ليا ودعاو معايا وطمنوا عليا. دابا درت لكم هذا الفيديو هذا باش نطمنكم عليا. الحمد لله، راه الحمد لله وليت مزيانه، الحمد لله. راني وليت بديت كنستعد يعني الطاقة ديالي، بديت كنرجع لحياتي الطبيعية الحمد لله، اللهم لك الحمد. التحاليل خرجوا عندي يعني مزيانين، ما بيهمش يعني ديال الغدة الدرقية مزيانه، عندي سميتو هذا الحديد، عندي خزان ديال الحديد حتى هو مزيان، ولكن على ما اظن طرات تحليله، طرات بالمكمل اللي يعني كنت كناخذ، يعني كنت كناخذ فومافير. زوينة البنات هذا الدواء هذا فومافير، هذا المكمل هذا زوين واعر البنات اللي عندهم نقص الحديد. انا كناخذو في الصباح، مرة كناخذو مرة ما كناخذوش، يعني راه ما درتوش ما درتش زعما كل نهار تناخذو، لا مرة تناخذو مرة لا، حيت المهم شي مرات كننساه شي مرات، وكناخذ غير جوجات، ها جوجات في الصباح كنشربهم مع واحد الكاس العصير، او لا ناكل ليمونه، او لا كندوب واحد النص ديال الكينه ديال مكمل ديال فيتامين سي. وعرفتي البنات طلع ليا الخزان ما شاء الله. قلتها للطبيب فاش خرجت التحليله، قلت له راه كناخذ فومافير. المهم ومع ذلك عطاني تحليله، قلت له راه كاين راه ما كناخذوش يوميا، يعني راه مرة كناخذو، وكاع كناخذ غير جوجات في الصباح، يعني ماشي يعني normalement هي ناخذ جوج الصباح وجوج مورا الغدا وجوج مورا العشاء، ولكن لا كناخذ انا غير جوج في الصباح على الريق، يعني مع فيتامين سي. كنتسنى واحد ساعة ولا هكاك عاد كنفطر. وعرفتوا البنات وطلع ليا فيتامين، طلع ليا الحديد الحمد لله، واخا ما كناخذوش يوميا. وقلت له بان قال لي واش نعطيك التحليله ديال فيتامين دي، قلت له لا ودي راه خديته غير مورا يعني العيد، يعني في هذا عيد الفطر خديت جرعة ديال 100,000 وحده، داو ليا يعني جرعة قوية. وقلت له راه غادي يعني التحاليل، مع ان التحليله ديال فيتامين دي غالية شوية، غالية تحليله فيتامين دي. المهم قلت له بلا ما تعطيني التحليله ديال فيتامين دي، لانني انا شربت فيتامين دي. المهم عطاني جرعة يومية، دابا خرج لي واحد الجرعة يومية كل نهار، يعني 400 وحده دولية، يعني كل نهار كان قال لي 15 قطرة كل نهار. ايوا المهم البنات راه الحمد لله بديت كنستعد يعني العافية ديالي والطاقة ديالي الحمد لله، اللهم لك الحمد. وحتى التغذية البنات مهمة بزاف، يعني انكم تهتموا بالتغذية ديالكم، حيت انا كنت دايرة واحد ريجيم قاصح، داكشي علاش كانوا عندي نقص فيتامينات. راه عندي يعني الخزان ديال الحديد يعني راه طالع، ولكن عندي نقص في الفيتامينات. الطبيب عطاني سبيرولينا، وعطاني فيتامين سي، وعطاني اكفول هذاك اللي كيزيد الكريات الحمراء، واحد دواء سميتو اكفول، هذا كيجدد يعني الكريات الحمراء. ويعني عندي هذا المشكل اللي عندي هو نقص فيتامينات والارهاق، يعني كنت مجهده على راسي، كنت يعني مفرصيت على راسي بزاف فهاد يعني الاواخر هادو، يعني فرصيت على راسي بزاف، كنت كنشقى بزاف، كانوا عندي دازو عندي مناسبات، داز عندي العزاء، داز عندي زعما بزاف ديال الحوايج اللي خلاوني انني يعني نوصل لهاد المرحلة ديال العيا. هادشي اللي قال لي الطبيب، قال لي وصلتي الارهاق يعني ونقص الفيتامينات. المهم عطاني هاد ال traitement هذا، واني متبعاه دابا الحمد لله. والراحة يا البنات، الراحة يعني داكشي اللي ماشي ضروري ديروه ما تبقاوش ديروه، يعني داكشي اللي كديروه يوميا نقصوا منه شوية، داك التجفاف ديال يوميا نقصوا منه، يعني داك بزاف يعني د الحوايج يعني كنفرصيو على راسنا حتى كنخرجوا على راسنا. يعني الراحة مهمة بزاف، خاصة الراحة النفسية، يعني بنادم يعطي شوية الراحة لراسو، حيت بنادم الا كيفرصي على راسو وكيجهد على راسو غيجي واحد النهار وغادي يعيا، يعني وغادي يطيح، يعني ما وحتى واحد ما يعقل عليه ماشي. المهم البنات صحتكم هي الاولى. الحمد لله انا قررت دابا ان شاء الله غادي نرد البال مزيان لصحتي ونرد البال لماكلتي. انا كنت قلت لكم دايرة واحد الريجيم قاصح، كنت ما كناكلش اللحم، شهرين ما كليتش اللحم، حيت كان عندي مرض مناعي، كان عندي روماتويد، ومشيت درت الحجامة وقالوا لي ما تاكليش اللحم. المهم انا اللحم ما كناكلوش كاع، شهرين ولا اكثر ما كليت اللحم، صافي حتى بديت كنطيح يا البنات، صافي ما عندي نقص الفيتامينات ونقص الحديد وفيتامين B 12، المهم فيتامينات كاع B عندي ناقصين. الحمد لله دابا رجعت كناكل مزيان، رجعت كناكل شوية ديال اللحم، يعني ماشي بزاف، ولكن في نفس الوقت المهم ما كنقطعش داك الشويه يوميا، خصني ناكل شوية د الكبده، شوية هذا الكلوا، شوية ديال اللحم الاحمر. هادشي مهم بزاف تاكلوا شوية، ما تاكلوش فيه بزاف. المهم هادشي ديال les salades، يعني les salades مهمين بزاف، les salades مهمين بزاف في التغذية. وال dessert، ال dessert البنات، والخبز كنقلل منه شوية. الخبز كندير خبز يعني الكامل ولكن بالدقيق الكامل، ولكن كنقللو. وليت كنعجن بالخميره البلدية، صايبت الخميره البلدية ان شاء الله حتى نشاركها معكم. المهم الخبز كنقلل منه، وزيت الزيتون، يعني زيت الزيتون دائما، يعني انا ملي عقلت على راسي حنا كنطيبو بزيت الزيتون، والحمد لله يعني راه الحمد لله صحتي، يعني حتى الفورمة ديالي زوينة صراحة. كون ما هاد العيا هذا اللي كنحس به مؤخرا، الحمد لله هادشي غير بسبب الاجهاد كما قلت لكم. قررت ندير هذا الفيديو هذا باش يعني نطمئنكم عليا، وشكرا على الدعوات ديالكم. الى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله. بالسلامة عليكم.